عادياش ياك الميس. من عند Moto Performance في اكادير، وتحياتي للناس ديال اكادير كاملين، matériel صحابنا كاملين تبارك الله. تبارك الله top هادشي ما شاء الله، top والله top. شوف والله الا كما قلنا clinique ديال الماطر تبارك الله الاخوان، اللهم بارك. الحلاوة ديال على سلامتنا ميس. اوه اللهم بارك. خوت السلام عليكم ورحمة الله. لقيتوني بالتينيري مع الميس. الميس فين غنمشيو؟ والله ما بقيت عارفه فين نمشيو معاك. قالت لك ما بقاتش عارفه راسها فين غتمشي معاك. اخوان اليوم حنا معروضين، ماشي اليوم ولكن حتى غدا ان شاء الله، معروضين لاكادير ان شاء الله لعند واحد الشركة. غادي نخلي لكم الاخوان surprise باش تشوفوها الاخوان كلشي ان شاء الله. يلا غادي نخرجوا ان شاء الله دابا نديروا بلانات الموتور والطوموبيل ان شاء الله ياك، وغادي نمشيو. الميس غتبعني بالطوموبيل وانا غادي نمشي بالموتور ان شاء الله. دابا غادي نعمروا بلانات ان شاء الله ونشدوا الطريق بسلام يا ربي. اليوم غنمشيو نباتوا في مراكش ياك الميس، نباتوا اليوم في مراكش، نقسموا الطريق بعدا صافي، وديك الساعة تكملوا ان شاء الله باذن الله يا رب. ناري الميس واش تعا انت اللي تتبغي اش كتدير دابا؟ واش انا قلت لك شي حاجة؟ قلت لك يلاه صافي. اش تقول لهم انا ويا لصحابي وياكم تزوجوا على ود هادشي؟ سير الله يعاونك. هاي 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 الخوت، صباح النور عليكم اخوان. شوفوا اشنو، شوفوا ال pneu كي داير الاخوان، مات اش كيقول معايا الميس. ها هي وحنايا غاديين لين ان شاء الله لاكادير باذن الله يا ربي. الجو زوين. اخوان حنا يلا وصلنا دابا اوتيل اماديل. الميس غضربها شي عومه؟ ها؟ ما يمكنش، ما معروفاش عليك الميس. الميس صراحة ضربات معايا تمارة. اللهم بارك. خوت تبارك الله على ال chambre كي دايرة، toilette salle de bain واعرة ما شاء الله، واعرة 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 top ما شاء الله. ولكن راه احسن حاجة هي هاد ال vue ميس، هاد ال vue الواعر اللهم بارك قايبه. تحياتي. ال chambre زوينة ما شاء الله. شوفوا دي الشوفه كي دايرة تبارك الله. ميس اوه اللهم بارك. هذاك الموطور كيما داير. نهبطو دابا نفطرو ان شاء الله. يلا الميس صباح الخير. صباح النور. الميس تهلا فيك. الميس. ما ها مسكين تتحط مسكين ظريفة. الميس صافي غادي نفطروا دابا غادي نمشيو صافي OK. صافي اخوان مع البحر ودابا غادي نفطروا الاخوان وغادي نمشيو ان شاء الله. ياك الميس؟ الله على ال piscine. Toboggan الله نجيو نضربو شي عومه ما عادياش. ياك الميس؟ ضربي معايا شي عومه مع نساليو ان شاء الله ونجيو نضربو شي عومه الاخوان. ضروري ال piscine تيجي ضروري. الخوت حنايا فين وصلنا؟ لعند Moto Performance اكادير. وتحياتي للناس ديال اكادير كاملين، ماطريه صحابنا كاملين تبارك الله. والله الا سعدتكم بهذا المحل، الناس ديال سوس كاملين. علاش؟ حيت عندكم هذا المحل الهائل فيه l'atelier الاخوان وفيه les motos تا هما ديال les ventes وجداد وال cross وكلشي تبارك الله، كلشي على با عادي. ها هو Ténéré وهي ديال الزولاتي تبارك الله. ان شاء الله Ça, c'est votre deuxième maison. C'est votre deuxième maison. Aujourd'hui, la première formation ديالكم au cadre de Moto Performance. Donc, مرحبا بكم ومرحبا بكم chez Moto Performance. إيه. We manufacture top-level lubricants for motorcycling, so of course made in Italy, and this is something that we are really proud of to be part of this team. And today I'm here, of course, to represent my company. Portugais, on fabrique tout au Portugal, et on est in Shenzhen, China, and we mainly focus on the adventure equipment, the gears. And we just came into the overseas market for 1.5 years, and it's very, very, very nice to. شرف كبير لي نكون معكم على الحال. يعني كانت الامنية ديالي اننا نشوف ماشي ما عندوش كراج، عندي واحد clinique ماشي كراج، يعني بزاف ماشي كراج، ونكون مع حبابي وصحابي. Moto Performance. J'ai eu la chance de rencontrer une belle équipe. Franchement, l'accueil était magnifique. On est arrivé ici vers 4 h du matin. Ils étaient là, très franchement, à la On est venu au Sénégal avec tout le monde. Ok. Ok. حنا في Moto Performance. شوفوا الاخوان اللعيبة، شوفوا بنات منير، اشرف زولاتي، غيتا الملالي، الميس تبارك الله. ناري ال RT بحال ديالنا، اللهم بارك. هاد الكرسي هذا ما كيدير في الهواء، ما كيطلع ما كينزل، كيبقى stabilisé. الا برد الحال كيبقى نفس العبارة. نفس العبارة. 358 ولا مثلا كدير مثلا 263. هي براجه ديال الاخوان professionnel modèle ديال les pneus professionnel. صح. هذه كديمونطي وكتمونطي. اخوان شوفوا تيجربوا les jet-ski تبارك الله، شتي تيبقى امر تيجيبوا jet ski تيحطوه هنا الاخوان بالكروه وداكشي، وتيحطوه يبقى يدور بالماء، شتي بلا ما يبقاو بروشو les tuyaux. فكرة واعرة تبارك الله، top هادشي ما شاء الله، top والله الا top. اخوان شوف تبارك الله les criques داكشي bien équipé الاخوان. شوف les coffres ديال ال pièces وكلشي. شوف والله الا كما قلنا clinique ديال الماطر تبارك الله الاخوان، اللهم بارك. شوف كلشي بالكريكات الاخوان تحت، داكشي غزال، لعيبات ديال الفوق، المجوره، داكشي واعر ما شاء الله، واعر واعر. 1300. يبان لك مسدود هذا، mais هو فيه 4 ديال التقابي. صح. التقابي صغار بزاف. حاجة من برا. ماشي ما اللي كنسمع الصوت ولا البلاكه. واعر تبارك الله. نيس تبارك الله ال NMAX 3900 GT واعرة ب les valises، وهاد الياماها XSR 900 تبارك الله تا هو راه vente صافي راه تباع تبارك الله. نيرمي بنات منير اللهم بارك، والاخوان مازال الفوق راه مال les quads وداكشي كامل، داكشي مازال غادي نشوفوه ان شاء الله. On appelle les boîtes utilitaires. Les boîtes utilitaires, c'est un ligne. Ligne automatique. ولينا هذا تقدر تجربها هشام باطو. Oui. C'est-à-dire qu'il y a la puissance vraiment. La puissance. Au 4x4. هادو c'est des quads pour les enfants. هنا c'est la gamme ديال les motos CF Moto. Les buggy. Les buggy c'est ça. Les buggy ولاو ولا ولكن عندك مع هذا On est d'accord. لا هادو c'est jusqu'au 1000. لا زوينين تبارك الله. زوينة. اشرف اول مرة طلع عندنا غير هذا اللي خاصك تفيه. هاد tu vas remarquer qu'elles sont légères. بلاتي نشوف هادي c'est la plus grande فيهم، هادي c'est la quoi؟ C'est la 800. اشرف خويا الزوين تبارك الله على pilote ديالنا الله يحفظك الحبيب. واعر هادشي تبارك الله الاخوان، واعر. شوفوا الكواطات الميل تبارك الله كيفاش دايرين، وشوفوا هادو الاخوان اللهم بارك، mille و quatre-quatre وبيليزا وكلشي بحال الطوموبيل. عارف شنو هو الفرق ما بين 20 W 50 ما بين 10 W 40 ما بين 5 W 40؟ Est-ce que الواحد كيعرف كل was actually 1000, and then the specification says that it's very honored to be here to participate this event in Agadir, very beautiful city. Matériaux dans le design, oui, et les détails. Pour vous montrer tous les features du casque, je vous mets en vidéo. اخوان شوف نو خدمة واعرة متقون الله تبارك الله، عندهم كلشي الاخوان كداكشي تحتاجو. شو المونطور ما شاء الله. الزيت اللي درنا ديال نيلز تبارك الله ديال الطاليان، الموتور هو يلاه غنسالو ليه دابا ال vidange تبارك الله، زويته واعرة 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 تبارك الله، واعرة top والله الا top. وال pneu جديد موتور ديال خويا منير تبارك الله، KTM تبارك الله واعرة ما شاء الله، ديال بنوات off-road ومهلي فيها، غزال الموتور غزال غزال، بنوات كي دايرين تبارك الله top. حنايا في Moto Performance، شوف تبارك الله les machines كيفاش دايرين، شي عجيب تبارك الله، عجيب عجيب داكشي مخدوم بالقلب ما شاء الله. les bureaux الزيت تبارك الله ديال نيلز 1300. شوفوا الاخوان les sacoches كيفاش دايرين تبارك الله واعرين، ومع البروفيسور ديالنا. اخوان شوفوا تبارك الله la marque ديال انلاس، شوفوا les pneus تبارك الله كيفاش دايرين مجدعين الاخوان. شوفوا هادو عاوتاني ديال ال quad كيفاش دايرين، وهادو ديال الايرمان واعرين الاخوان. هما اللي غادي ناخذ انا دابا ياك ديال الايرمان. هشام راه بدل les pneus ديالو ديال الكناري، هادو ديالو واعرين هادو مزيان الاخوان. كاع اللي عنده ال routier يهضر مع Moto Performance الاخوان، ياخذ هاد السواقة واعرة زوينة وصحيحه الاخوان والله الا واعرة. عندهم حتى les crosses هما كما تشوفوا، وعندهم عاوتاني انلاس عاوتاني ديال ال off-road. تبارك الله، l'atelier واعر ما شاء الله. هادو les représentants تبارك الله اللي كانوا معانا ديال نيكس وديال بنوات وديال كلشي. شوفوا les casques كي دايرين، واعر. Silent because you speak but you don't speak. واعر ما شاء الله، واعر واعر. الحوايج، الصبيبطات، داكشي هائل هائل هائل. شو تبارك الله، هائل داكشي هائل. اخوان، كما تشوفوا حنا مع السي عادل تبارك الله. عادل، شكرا بزاف بزاف على كلشي حبيبي، الله ينور على الاستقبال وعلى كلشي تبارك الله. اخوان، حنا on est invités عند عادل، ال showroom ديالو تبارك الله خطير ما شاء الله، و l'atelier وديال collaboration الاخوان كما قلت لكم مع ياماها، مع CF Moto، مع كلشي. اي حاجة بغيتوها، la pièce de rechange الاخوان، ولا اي حاجة في الموتور، les vidanges في l'atelier، كلشي داخل راه عنده. ولينا شرف، والناس ديال اكادير حتى هما اللي شرف. علاش؟ حيت واحد le point de départ ديال الصحراء اللي حنا كاملين تنقولوا الصحراء ولا شي حاجة تنجيو لاكادير، واختارت البلاصة هذه، موقع استراتيجي تبارك الله. وهذا الشيء تيشرف المغرب كامل، وان شاء الله غادي يدير شغل اخر في كازا ديالو مهني الحمد لله. وحاجه الاخوان اللي زوينه، اللي فاش تدخل الموتور لواحد l'atelier تدخلو نقي وتخرج نقي، ديما الشيفون ديما مهني لك في العالج. عادل، شكرا بزاف اخويا، ونتمنى لك التوفيق ان شاء الله. مرحبا بك، هذا محل. الله يكبر بك. واللي غنقول لك هشام هو الشرف، الشرف لينا حنا ك Moto Performance، شرف لينا اننا نستقبلوك هنايا، شرف كبير لينا انك تجي تزورنا وتدوز معنا هذا النهار هذا. ان شاء الله. كيف شتي هشام، حنا هنا اليوم جينا بكل شفافيه، كانوا معنا les fournisseurs ديالنا اللي جا من l'Europe، من البرتغال، من l'Italie، من la France، من la Chine الى اخره. علاش؟ بغينا انكم تعرفوا les produits اللي كنستعملوا. الحمد لله دابا Moto Performance c'est les filtres Champion، les plaquettes Ferodo، l'huile Mills، les marques c'est Yamaha، c'est CF Moto. Donc le but ديالنا هشام هو نحمروا لكم الوجه، لان هذا le domaine انتم عطيتوه بزاف، واليوم جا باش يكونوا عندنا des projets في المستوى بحال الناس في الدول الاخرى، لان les compétences كاينين وكل شيء كاين الحمد لله. علاش حنا ما نكونوش بحال الناس à l'étranger؟ donc مرحبا بك. الله يحفظك. ومحلك هذا. الله يكرمك. ووقت ما جيتي انت والناس اللي كيعرفوك، هشام راك عارف عائلة وحده هنايا خدامين، والله يجيبنا في الصواب. امين، الله يحفظك. الله يحفظك يا هشام اخويا، ميرسي، شكرا، ميرسي. صباح النور. حنا يلاه فقنا الصباح والجو زوين تبارك الله، الوضع الصباح زوين. الموتور راه هو و estafette ديال كارافان ديال منير family راه هي. نمشيو دابا اخوان نفطروا ان شاء الله ونشدو الطريق. ميس اخر الناس فاطمه. الحلاوة دي. على سلامتنا، وصلنا دابا عند الاخوان اوتيل موغادور. لا les riders Moto Performance. يلا دي راهي راه Moto Performance راه مشات. اخوان، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم شكرا لكم حتى المطر تبارك الله كاينين معانا، ولكن حنا في le Grand Mogador الاخوان مع الاخوان ديالنا والمترات تبارك الله اللهم بارك. العالم كامل جا الاخوان هنايا، وحنايا اشنو مع Moto Performance الاخوان. ها هو stand ديالهم الاخوان، هو احسن stand كاين هنايا في le Grand Mogador الاخوان. ومعايا الميس Moroccan Car. اي الميس Moroccan Car ناضي اخوان. معايا ال Ténéré وتا هي كلها badgée Moto Performance مع الاخوان اللي جابوا كاع ال matériel الاخوان هنايا تبارك الله، كاع l'atelier كامل تبارك الله. والاستاذ الخياري ديال احسن stand الاخوان اللي هو ديال Moto Performance الاخوان، اللي عندهم كلشي ما شاء الله. الهبال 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 الهبال، تبارك الله. Les accessoires ديال 1300 تحتاجو، les valises، اللباس. ميس تشوفوا معنا احسن stand شفتو في العالم هو ديال موتو. والله الا واعر. شوف فاطمة زهره les sacoches كيفاش دايرين، les pneus ديال انلاس ب le logo. شوفوا الكاسكات كيفاش دايرين نيكس واعرين خطيرين خطيرين. راه بحال هادو اللي خدينا، تيجربوا عاد غادي يشوفوا. oui راه بحال هادو اللي خدينا، هذا هو اللي خدات غيتا النصيري. ها هو الاخوان واعر بزاف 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 top. والاخوان la marque نيلز ديال الزيت، ها هي هذه اللي درناها الاخوان انايا الموطور تبارك الله واعرة ديال الطاليان الاخوان و certifiée. حاجة اخرى الاخوان، انا دوزتكم stand من اللور باش تشوفوا كلشي. شوفوا les jaquettes كيفاش دايرين، وهذه هي الجاكيت اللي خدات الميس، ها هي واعرة. وشوفوا les jaquettes كاملين كيفاش دايرين. واي حاجة بغيتوها تجوا عند خويا الحسين، ها هو تبارك الله على خويا حسين الزوين. الله يكبر بك حبيبي الزوين، الله ينورك، الله يكبر بك الحبيب ديالي، الله ينورك. شوفوا كلشي تبارك الله، الله يحفظك العزيز ديالك، الله ينورك اخويا العزيز تبارك الله عليك، الله ينورك. الميساج معايا منير البوصات دياولي نرمي نركب معاك، ما عنديش الموتور على منير. يلا يلا امشي تصور البنات بابي تبارك الله، الله يحفظهم. منير تحياتي. ميشا سما دابا البي ام هو راه عاجبه دابا الاختي ديالو. donc la classe la classe la classe la classe la classe. Alors, اش غنقول لكم، مرحبا بكم. و je vais vous dire une chose، معنا je demande à nos fournisseurs de venir nous voir, Jérémy, Lima et Andrea. Thank you for your visit. Thank you to be here. Thank you to be here. Thank you. Bravo. Thank you. Thank you. So, on est très heureux de les avoir. Et pourquoi on a ces fournisseurs avec nous aujourd'hui? Parce que, premièrement, ils vous ont expliqué la qualité de leurs produits. Alors, vous avez eu tous, كاملين, des casques full carbone. Donc, c'est déjà ça. C'est des casques qui ont une dernière technologie. Et il vous a expliqué quelles sont justement les spécificités de les casques. Je pense que الإخوان غتقولوا في les stories ديالكم من بعد هاد les casques هادو شنو اللي باش كيمتازوا، que ce soit ب le fait ان la caméra GoPro كتكون فيلم on peut la mettre partout et cetera. Donc on va parler de tout ça. Andrea, on a fait des vidanges avec les lubrifiants Nils. Donc Nils, c'est ça. Nils, c'est ça. C'est la marque italienne. Donc Andrea vous a expliqué. Un petit peu tous les avantages de Nice. ما نحطلكش هذه فوق la veste اخويا. لا لا لا. Et Jérémy, il a fait une excellente présentation pour vous dire la qualité de leurs accessoires. Donc, إن شاء الله, بإذن الله, quand aujourd'hui on le dit fièrement, كنقولها وحنا مفتخرين, vous êtes nos ambassadeurs. Vous êtes des gens qui vont derrière. Que vous allez porter nos marques, يكون عندكم les marques ديالنا. Et إن شاء الله بإذن الله, one day we will come to see you. Of course, we my will come to see you with my big family. Of course. With my big family to see you. So encore une fois, merci à vous, merci à vous. Merci à toi.